السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أهلا بيكم معايا في فيديو جديد من فيديو النهاردة إن شاء الله هيكون معايا غرزة جديدة. غرزتنا النهاردة هي غرزة أوراق الشجر، غرزة من الغرز الجميلة جدا البسيطة المميزة في نفس الوقت. هنشرحها النهاردة مع بعض بشكل، وفي أكتر من فيديو تاني إن شاء الله هنشرحها بأشكال تانية، بس هي في النهاية غرزة أوراق الشجر. طيب إيه الأشكال التانية عشان برضك ما تحتروش معايا؟ هنشرحها بشكل مثلث، يعني نقدر نعمل منها شال مثلث. هنشرحها بشكل مربع، ازاي تقدري تكوني منها المربع، وهكذا. النهارده هنشرحها بشكل مفروض، يعني مستقيم، الشكل الطبيعي اللي ممكن نعمل منه حاجات كتير. طيب نقدر نستغلها اي استغلال؟ نقدر نستغلها اي استغلال يخطر على بالك. تقدري تدخليها في الملابس، تقدري تدخليها في المفروشات. يعني ايه في الملابس ويعني ايه في المفروشات؟ هنعمل منها ايه هنا وهنعمل منها ايه هنا؟ تقدري تعملي منها بلوزة، شال، مستطيل، كوفية، تقدري تعملي منها كارديجان، تقدري تعملي منها طاقية، اي حاجة تخطر على بالك في الملابس تقدري تعمليها منها. طيب بالنسبة للمفرشات تقدري تعملي منها ستارة مميزة جدا وجميلة، سواء بلون سادة او بألوان تشنجاع حلوة جميلة جدا. وتختاري طبعا الألوان اللي هي بتكون بتدي على الأخضرات، عشان هي طبعا ايه تخص أوراق الشجر. نقدر نعمل منها مفرش للسفرة، تقدري تعملي منها مفرش للسرير أو بطانية للبيبي جميلة جدا، وتكون طبعا تحتيها البطانة بتاعتها. يعني نقدر نستغلها أكتر من استغلال. هنستخدم معاها النهاردة خيط صوف متوسط السمك مع إبرة رقم 3.5 ملم. حاجة طبعا لازم نعرفها عن غرزتنا النهاردة هي عدد سلاسل البداية. عدد سلاسل البداية بتكون من مضاعفات رقم 12، يعني بتفضلي تضاعفي رقم 12 أكتر من مرة لغاية ما توصلي للمقاس اللي انتي محدداه أو الشيء اللي انتي عاوزة تشتغليه، وفي النهاية خالص بتزودي 4 سلاسل. هنقول بسم الله الرحمن الرحيم. في البداية هسيب مسافة من الخيط وابتدي، بنسيب حوالي 10 سنتي عشان تسمح لك بعد كده ال10 سنتي دي انك تلضميها في إبرة وخيط، عشان خاطر ايه تنضفيه بيها الشغل بتاعك. هلف الخيط حلقة على الهوا بالشكل ده، بدخل داخل الحلقة ألف الخيط وأخرج. طرف الخيط بشده بقى في عقدة البداية. هبتدي بقى أكون مجموعة سلاسل من مضاعفات رقم 12. طب تعالوا نضاعف النهاردة الرقم 3 مرات. انتوا طبعا تقدروا تضاعفوا 4 5 6 10 100 زي ما انتوا حابين. عشان نشتغل مجموعة من السلاسل، عشان نشتغل سلسلة بيكون عندي على الإبرة حلقة، بلف الخيط وبخرج منها بسم الله كده. 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12. كده عملنا 12 سلسلة. هرجع تاني 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 لتالت مرة. 1 2 3 4 5 عفوا 6 7 8 9 10 11 12. كده ضعفنا 12. وطبعا احنا ممكن مش هنفضل نعد 12 12 12 12، لا، شوفي محتاجة تضعفي كم مرة وتضربيهم على طول او تقسميهم على رقم 12. يعني احنا قلنا ضعفنا 3 مرات، 3 في 12 ب 36. يعني من البداية خالص ممكن نفضل نعد بقى من 1 ل36 سلسلة. بعد ما ضعفت كده ال 12 3 مرات هرتفع 4 سلاسل. 1 2 3 4. اول 3 سلاسل منهم هسيبهم، هروح لرقم 4 لاني هعتبر اول 3 سلاسل مكان اول غرزة بف او اول غرزة عمود بلف عندي. هروح لرقم 4 واشتغل غرزتين بف مكونين من 4 أو 5 حلقات على حسب الانتفاخ اللي انت حباه. طيب لرقم سلسلة رقم 4 بيكون عندي على الإبرة حلقة، بلف بقى الخيط كده بقوا حلقتين. هدخل في الفراغ بتاعي رقم 4، اسحب الخيط واخرج واشد الشغل بتاعي لفوق. ارجع تاني مرة كمان الف الخيط على الابرة، ادخل نفس الفراغ، اسحب الخيط واخرج، اشد لفوق كده مرتين. الف الخيط على الابرة لتالت مرة وادخل الفراغ هو اسحب الخيط واخرج 3. رابع مرة والاخيرة. انا بكتفي باربع لفات بس يا بنات، انتوا لو حابين تزودوا مفيش مشكلة. رابع مرة بلف الخيط، بدخل نفس فراغي، اسحب الخيط واخرج واشد لفوق لنفس طول الغرزة بتاعتي. كده بقى عندي على الابرة كام حلقة؟ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 حلقات. هلف الخيط واخرج منهم كلهم مرة واحدة زي ما احنا شايفين بالشكل ده، واقفلهم من فوق بسلسلة. ارجع في نفس الفراغ تاني، هلف الخيط وادخل اشتغل كمان غرزة باف مكونة من 4 لفات. 1 2 3 4. معانا 9 حلقات على الابره. هلف الخيط واخرج منهم كلهم واقفل بسلسله. السلسله دي مش مسافه ولا حاجه، السلسله دي مجرد المكان بس اللي انا بقفل بيه الغرزه بتاعتي. طيب من فوق هاخد 3 سلاسل مسافه، 1 2 3، وهسيب من تحت 4 فراغات. 1 2 3 4.
الثلاث فراغات اللي جايين هنشتغل فيهم 3 غرزة عمود بلفة، بس كلهم بحلقة واحدة من فوق، كأني بشتغل غرزة كلاستر بالظبط، اللي احنا لما بنشتغلها لغاية نصها. يبقى هسيب من تحت 1 2 3 4، هلف الخيط على الإبرة وبعد 1 2 3 4، ورقم 5 بدخل في الحلقة الخلفية الباك لوب، هسحب الخيط واخرج معايا على الإبرة 3 حلقات، هلف الخيط واخرج من حلقتين، اتبقوا الحلقة الأساسية والحلقة دي يبقى 2 كده. هسيب الحلقة الأخيرة مش هلف الخيط واخرج منها دلوقتي، هلف الخيط تاني وادخل في الغرزة اللي بعدها رقم 2، اسحب الخيط واخرج معايا على الإبرة كده الحلقتين دول، هلف الخيط واخرج منهم هما بس، واخلي الحلقة بتاعة العمود بتاعتي الأخير. تالت عمود بلف الخيط وادخل في الفراغ بتاعه رقم 3 اهو، هسحب الخيط وهخرج، هلف الخيط واخرج من حلقتين واخلي الحلقة الأخيرة. كده بقى عندي الحلقة الأساسية وثلاث حلقات بتوع ال3 عمود بلفة دول، هلف الخيط واخرج منهم هما ال3 مع بعض. يبقى أنا كده اشتغلت ال3 دول مع بعض. هاخد بعدهم 3 سلسلة، 1 2 3، ومن تحت هسيب كام فراغ؟ 4، 1 2 3 4، واروح للفراغ رقم 5. المرة دي هشتغل فيه 5 غرزة بف في نفس المكان. هلف الخيط وبعد بقى ايه، دي اخر واحدة اشتغلتها، بعد بعدها 1 2 3 4، رقم 5 هدخل فيها عفوا، واشتغل 5 غرزة بف. كده اول واحدة 1 2 3 4، ونخلص غرزة الباف دي ونقفلها بسلسلة. الغرزة الباف اللي بعدها في نفس الفراغ 1 عفوا 2 3 4، ونخلص غرزة الباف رقم 2 في نفس الفراغ 1 2 3 4، غرزة الباف التالتة. نرجع تاني في نفس الفراغ 1 2 3 4، معايا 9 حلقات، بلف الخيط واخرج منهم كلهم واقفلها بسلسلة. كده كام واحدة؟ 1 2 3 4، اخر واحدة عندنا 1 2 3 4، ونخلص غرزة الباف الأخيرة زي ما احنا شايفين بالشكل ده اهو. طبعا الغرزة دي ضيقت لي على الغرزة اللي وراها، بس مش مشكلة لان ده اول سطر عندنا زي ما احنا شايفين. طيب بعد ما خلصت بقى 5 غرزة باف بعمل ايه؟ باخد 3 سلسلة مسافة 1 2 3، وبعد من تحت عندي 1 2 3 4، وبعد كده بروح اخد ال3 اعمدة اللي بعديهم مع بعض، بخرج من حلقتين واخلي الاخيرة، الف الخيط وادخل في العمود اللي بعده السلسلة اللي بعدها، ادخل الف الخيط واخرج، الف الخيط واخرج من حلقتين واخلي الاخيرة، هلف الخيط والعمود الثالث، بدخل الف الخيط وادخل في الحلقة اللي بعدها، الف الخيط واخرج، الف الخيط واخرج من حلقتين واخلي الاخيرة. معايا 4 حلقات على الابرة، هلف الخيط واخرج منهم كلهم، وبعدهم 3 سلسلة 1 2 3. هعد من تحت بقى ايه 1 2 3 4، وفي رقم 5 بروح اكرر تاني 5 غرزة بف، وبعد كده اخد 3 سلسلة من فوق، ومن تحت بسيب 4 سلسلة، وبعدهم باخد 3 عمود مع بعض، وبعد كده باخد 3 سلسلة، وفي النهاية خالص بسيب 4 فراغات، وفي اخر فراغ عندي بشتغل 3 غرزة باف. هكمل بقى السطر بتاعي بنفس الطريقة وارجع لكم نكمل اخر غرزة مع بعض. رجعت لكم تاني في نهاية السطر بتاعنا في اخر غرزة كده. بعد ما عملت 3 عمود مع بعض اخدت 3 سلسلة، وبعد بقى من تحت 1 2 3 4، وفي رقم 5 بروح اعمل 3 غرزة باف في نفس الفراغ 1 غرزة الباف ممكن نقفلها بطريقة تانية، ان انا الف الخيط واخرج من ال8 حلقات وبقوا حلقتين، هلف الخيط واخرج منهم. دي طريقة، والطريقة التانية طريقة تاني. نرجع تاني، بلف الخيط بدخل نفس الفراغ، الف الخيط واخرج 1 2 3 4، كده معايا 9 حلقات، هلف الخيط واخرج من 8 بس، اتبقوا كده حلقتين على الابرة، الحلقة اللي طلعت معايا والحلقة اللي موجودة على الابرة هلف الخيط واخرج منها. الطريقة دي جميلة، والطريقة التانية بردك جميلة مفيش مشكلة. رقم 3 1 2 3 4، هلف الخيط واخرج من 8 حلقات، اتبقوا 2 هلف الخيط واخرج منهم. زي ما احنا شايفين كده بيكون خلص السطر بتاعي الاول وهو سطر التأسيس. طيب الغرزة بتاعتنا تكرار ل8 سطور، يعني انا بفضل اكرر ال8 سطور الاولى اللي هنشتغلهم مع بعض النهارده.
هرتفع في نفس المكان اللي انا واقفه فيه 1 2 3، وهعتبر نفسي اشتغلت فوق اول غرزه خلاص من الباف دي، مش هشتغل فوقيها تاني. هروح للغرزه اللي بعدها واشتغل كمان عمود. غرزه الباف التانية اهي الحلقه بتاعتها تحت حرف الفي، هشتغل كمان عمود. كده اشتغلنا العمود لاخره، يعني بقى 3 سلاسل ارتفاع اعتبرتها عمود، والعمود اللي بعده اشتغلت ايه؟ عمود كامل. طيب الغرزه الاخيره هشتغل فوقيها 2 عمود بلفه في نفس الفراغ، 1 2. ونشوف بنشتغل العمود بلفه ازاي. نعمل مراجعه سريعه كده عليه. بيكون عندي على الابره حلقه، بلف الخيط بيكونوا حلقتين، هدخل فراغي هسحب الخيط وهخرج معايا على الابره 3 حلقات، بلف الخيط واخرج من حلقتين، بقوا 2، هلف الخيط واخرج منهم. يبقى انا كده اشتغلت فوق المكان ده ايه يا بنات؟ اشتغلت اول غرزه فوقيها 3 سلاسل، تاني غرزه اشتغلت عمود، تالت غرزه اشتغلت فيها 2 عمود بلفه. هاخد سلسلتين 1 2، وفوق الفراغ اللي كان بيجمع لي ال3 عمود دول مع بعض هدخل اهو الفراغ بتاعي اهو، بشتغل عمود بلفه 1. ارجع اخد سلسلتين 1 2، هيقابلني بقى دلوقتي طبعا السلسلتين فوق السلاسل اللي تحت دي، هيقابلني اول غرزة باف هروح فوقيها اشتغل 2 عمود بلفة في نفس الفراغ، 1 تاني في نفس الفراغ 2. 3 غرز باف اللي جايين هشتغل فوقيهم كل واحدة فيهم بس عمود كده، 1 ولا بعدها 1 ولا بعدها 1 اهي، والاخيرة بشتغل فيها 2 عمود، 1 تاني في نفس الفراغ 2. نرجع سلسلتين 1 2 فوق المكان اللي بيجمع لي ال3 عمود مع بعض، بدخل واشتغل عمود 1، سلسلتين 1 2، وارجع اكرر فوق الباف الاولى بشتغل عمودين، وفوق الباف الاخيره بشتغل عمودين، والتلاتة اللي في المنتصف بشتغل فوق كل واحده فيهم عمود، سلسلتين، وباخد فوق ال3 اعمده دول اللي مع بعض عمود، سلسلتين، وبروح اكمل اول غرزه باف بشتغل فيها عمودين، تاني غرزه باف بشتغل فيها عمود، وتالت سلسله ارتفاع بشتغل فيها عمود. هكمل وارجع لكم نكمل السطر بتاعنا مع بعض. رجعت لكم تاني، وفي الغرزه الاخيره بلف الخيط وباجي عند تالت سلسله ارتفاع 1 2 3 اهي الاخيره عندي هنا، بعدلها بالشكل ده وباخد منها ضلعين واعمل غرزة عمود بلفة 1. طيب السطر اللي جاي برتفع 1 2 3 وبلف شغل الناحية التانية. اول غرزة خلاص اشتغلت فوقيها عمود، تاني غرزة هشتغل فوقيها عمود، الغرزتين اللي جايين اللي احنا كنا بنشغلهم في تزايد تحت، المرة دي بقى هشغلهم الاتنين مع بعض واعمل فيهم تناقص. هلف الخيط وادخل في الغرزة دي، هسحب الخيط وهخرج، هلف الخيط واخرج من حلقتين واخلي الحلقة معايا على الابرة، ارجع الف الخيط وادخل في الاخيرة، اسحب الخيط واخرج معايا حلقتين، الف الخيط واخرج منهم واخلي الاخيرة. كده بقى معايا على الابرة 3 حلقات، هلف الخيط واخرج من ال3 مع بعض زي ما احنا شايفين كده. اصبح معايا الغرزة دي والغرزة دي والغرزة دي. المرة دي هاخد 3 سلاسل 1 2 3 فوق العمود اللي عملته تحت، هعمله فوقيه عمود بردك زيه بالظبط، عمود بلفة 1. ارجع 3 سلسلة 1 2 3، واكرر بقى هنا اول غرزتين باخدهم مع بعض، تاني اخر غرزتين باخدهم مع بعض، والثلاث غرز في منتصف كل واحدة فيهم لوحدها. هلف الخيط هدخل في اول غرزة، هسحب الخيط وهخرج، بعد كده الف الخيط واخرج من حلقتين واخلي الاخيرة، هلف الخيط ادخل في الغرزة اللي بعدها، اسحب الخيط واخرج، الف الخيط واخرج من حلقتين واخلي الاخيرة. معايا 3 حلقات، هلف الخيط واخرج منهم هما ال3، كده بكون جمعت العمودين دول مع بعض. ارجع اشتغل العمود ده وده وده 3 فوقيهم 3 زيهم، 1 واللي بعد 1 يبقى 2 واللي بعد 1 يبقى 3. اخر عمودين بنشغلهم مع بعض، بلف الخيط وبدخل، الف الخيط واسحب واخرج، الف الخيط واخرج من حلقتين واخلي الاخيره، الف الخيط ادخل في العمود الاخير، اسحب الخيط واخرج، الف الخيط واخرج من حلقتين واخلي الاخيره. معايا على الابره 3 حلقات، هلف الخيط واخرج منهم هما ال3 مع بعض. كده خلصت الجزء بتاع ورقه الشجر بتاعتي دي. 1 2 3 سلسله فوق العمود بشغل عمود،
3 سلسلة، 1 2 3. وهرجع اكرر بقى اول عمودين باخدهم مع بعض، اخر عمودين باخدهم مع بعض، التلاتة اللي في المنتصف فوقيهم 3. 3 سلسلة عمود، 3 سلسلة، هناخد اول عمودين مع بعض وبعد كده عمود عمود. هكمل وارجع معاكم نكمل السطر بتاعنا مع بعض ونشغل اخر عمود مع بعض. رجعت لكم تاني، وزي ما احنا شايفين بعد ما خلص السطر بتاعنا قد ايه الغرزة جميلة مميزة وتحسوها 3D شوية، يعني هي جميلة جدا قوي. هنيجي بقى اخر غرزة بشغل فوقيها عمود بلفة واحد في تالت سلسلة ارتفاع 1 2 3 اهي، باخد منها حلقتين وبشغل فوقيها العمود بلفة بتاعي. طيب السطر اللي جاي هيكون كأنه تكرار للسطر اللي فات، بس طبعا مع اختلاف الاعداد بتاعتنا. اني برتفع 3 سلسلة، 1 2 3، بلف شغل الناحية التانية. اول غرزة خلاص اشتغلت فوقيها، اخر غرزتين هاخدهم مع بعض. يبقى هاخد الغرزة دي بلف الخيط وبدخل في حلقة في تحت الفراغ بتاعها اهو، الف الخيط واسحب، الف الخيط واخرج من حلقتين واخلي الحلقة الاخيرة بالاضافة للحلقة الاساسية. ارجع الف الخيط وادخل في الفراغ بتاع الغرزة الاخيرة، هسحب الخيط وهخرج زي ما احنا شايفين بالشكل ده. معايا حلقتين الف الخيط واخرج منهم واخلي الحلقة الاخيرة. كده بقى معايا 1 2 3 سلسلة او حلقة على الابرة عفوا، الف الخيط واخرج منهم كلهم مع بعض. يبقى انا كده بقى معايا كام؟ بقى معايا 1 2، هما بس بقى غرزتين عندي زي ما احنا شايفين. 3 سلسلة، 1 2 3. فوق العمود بشتغل عمود بلفة زيه، ارجع 1 2 3 سلسلة، وهروح بقى ايه نعمل هنا ايه. انا عندي هنا اول غرزة، اول غرزتين مع بعض واخر غرزتين مع بعض والغرزة بس اللي في المنتصف لوحدها. يبقى هاخد اول غرزتين، دي اول واحدة اهي، وتاني غرزة معاها نقفلهم مع بعض. الغرزة اللي في المنتصف هتكون غرزة واحدة بس فوقيها، يعني بشتغلها كاملة للآخر. الغرزتين الباقيين بشغلهم مع بعض، 1 2، ونقفلهم مع بعض. بقى انا كده بقى عدد الغرز عندي 3، 1 2 3. 3 سلسلة، 1 2 3. فوق العمود عمود، 3 سلسلة، 1 2 3. وهنروح نكرر، باخد اول غرزتين مع بعض واخر غرزتين مع بعض، والغرزة في المنتصف بيكون فوقيها عمود زيها. 3 سلسلة عمود، 3 سلسلة، وباخد اخر يعني اول غرزتين دول مع بعض واخر غرزة هنشتغلها مع بعض. هكمل ايه وارجع لكم. زي ما احنا شايفين بيبتدي الشكل بتاعنا يبان. غرزتنا على فكرة بيكون ليها وش واحد، يعني انت لو الوش بتاعك بتكون جاية كده، ولو الوش الناحية التانية، بس هي الوش بتاعنا كان الناحية التانية على فكرة اهو. هتبصوا تلاقوا الغرز الباف بارزة للجهة بتاعة الوش بتاعنا. رجعت لكم تاني، وكده في النهاية اخدت العمودين دول مع بعض وفاضل لي عمود واحد بعده. في تالت سلسلة ارتفاع بشتغل العمود بتاعي. السطر اللي جاي ببتدي اكون مجموعات جديدة من غرزة الشجرة بتاعتي. ارتفاع 1 2 3 واعتبرهم اول عمود عندي هنا، وهروح للفراغ التاني واشتغل عمود بلفة واحد، واعتبر ان احنا اخدنا الاتنين دول ايه مع بعض. 3 سلسلة، 1 2 3. المرة دي مش هشتغل فوق العمود ده عمود، هشتغل ايه؟ هشتغل 5 غرزة باف زي اللي كنت بشتغلهم تحت. هلف الخيط وداخل الفراغ بتاع غرزة العمود من تحت حرف الفي بشتغل 1 2 3 4. الف الخيط ونخرج من 8 حلقات، ارجع الف الخيط واخرج من حلقتين. كده دي اول واحدة. تاني في نفس الفراغ، 1 2 3 4. الف الخيط واخرج من 8 حلقات وارجع الف الخيط واخرج من حلقتين. دي تاني واحدة. تالت غرزة في نفس الفراغ، 1 2 3 4. رقم 4. رقم 5. كده اشتغلنا في المكان بتاعنا دوت 5 غرزة باف زي ما احنا شايفين. بعد كده 3 سلسلة، 1 2 3. هيقابلني بقى ورقة الشجرة اللي كانت تحت فيها 3 غرز خلاص باقيين لي. ال3 غرز دول هشغلهم مع بعض في اختصار بحلقة واحدة من فوق.
بلف الخيط، بدخل في الفراغ بتاعي الاول، اسحب الخيط واخرج، الف الخيط واخرج من حلقتين واخلي الحلقه بتاعتي الاخيره، هلف الخيط واخرج وادخل عفوا في الفراغ التاني، هسحب الخيط وهخرج، الف الخيط واخرج من حلقتين واخلي الاخيره، الف الخيط وادخل في الفراغ رقم 3 والاخير، هسحب الخيط واخرج عفوا الف الخيط واخرج من حلقتين واخلي الاخيره. معايا 3 حلقات هلف الخيط واخرج منهم هما الثلاثه عفوا. بكده بكون خلاص قفلت الورقه دي خلاص بالفراغ دوت زي ما احنا شايفين، وكونت ايه ورقه شجر جديده في المكان اللي تحت عندي كان موجود زي ما احنا شايفين كده. طيب 3 سلاسل، 1 2 3، وارجع فوق العمود. خلاص بقى بشتغل 5 غرزة بف، ارجع 3 سلاسل والثلاث اعمدة مع بعض، 3 سلاسل 5 غرزة بف 3 سلاسل، وهنشتغل الفراغين العمودين الاخرانيين دول مع بعض. هكمل لغاية ما اوصل للنهاية وارجع لكم ونكرر بنفس الطريقة. رجعت لكم تاني وزي ما احنا شايفين في النهاية الشكل بتاعنا ايه. طيب بعد ما اخدت 3 سلسلة هروح اخد اخر غرزتين مع بعض، 1 وتالت سلسلة ارتفاع بردك بدخل اشغل فيها التاني، اسحبهم مع بعض الاتنين. طيب فوق المكان دوت فوق ورقة الشجر بيكون عندي عمود، يعني المكان اللي كان عندي تحت عمود قلبناه دلوقتي اوراق شجر، وفوق اوراق الشجر هيكون عمود. طيب عشان اشتغل عمود وبعديه سلسلتين، يعني هشتغل في السطر ده 1 2 3 وهعتبرهم عمود 4 5 ودول سلسلتين بعد العمود. هلف شغل الناحية التانية وارجع بقى. فاكرين اللي كنا بنعمله؟ اول غرزة هشتغل فيها عمودين، 1 تاني في نفس الفراغ 2، التلاتة اللي جايين كل واحدة فيهم فراغ عمود واحد بس في كل فراغ، 1 عمود، 2 في الفراغ اللي بعده 1 عمود، 3 1 عمود. ارجع الفراغ الاخير بشتغل فوقيه 2 عمود بلف، 1 تاني في نفس الفراغ 2 عمود، سلسلتين 1 2، وفوق بقى ورقة الشجر دي في الفراغ بتاعها هشتغل عمود بلفة 1 عمود، سلسلتين 1 2، وارجع اكرر 2 عمود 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 2 عمود، 1 تاني في نفس الفراغ 2، بعد كده 1 عمود 1 عمود 1 عمود، الفراغ الاخير 2 عمود بلفة في نفس الفراغ، 1 تاني في نفس الفراغ 2، سلسلتين 1 2، وهشتغل فوق الورقة عمود بلفة 1، سلسلتين 1 2، وهكرر بقى ايه زي ما احنا اشتغلنا هنا، عمودين عمود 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 عمودين وسلسلتين، وبعد كده هروح اشتغل فوق الفراغ الاخير عمود بلفة 1. هكمل وارجع. رجعت لكم تاني وفي النهاية اشتغلت عمود بلفة 1 فوق الفراغ الاخير. هرتفع بقى المرة دي 1 2 3، دول اول عمود، 1 2 2 3، يبقى كده 6. اول 3 بعتبرهم عمود، التلاتة الرقم 2 دول بعتبرهم المسافة ما بين العمود الاول والمكان اللي هروح اشتغل فيه. هرجع تاني اكرر ان انا بعمل ايه بقى دلوقتي هنا، بعمل اختصار في اول عمودين واختصار في اخر عمودين، واللي في المنتصف بشتغلهم زي ما هما. هلف الخيط واخد اول واحد وتاني واحد مع بعض، هدخل اول عمود اخد نصه واخلي الحلقة على الابرة الاخيرة، التاني عمود هوصل لنصه واخلي الحلقة الاخيرة على الابرة. معايا 3 حلقات، هلف الخيط واخرج من التلاتة مع بعض. هرجع اشتغل طبعا اخر عمودين دول بنشتغلهم مع بعض، يبقى فاضل لي 1 2 3، فوق التلاتة بشتغل 3 زيهم بالظبط، 1 2 3، فوق كل عمود منهم عمود واحد بس. العمودين الاخرانيين هيكون فيهم تناقص، 1 2، نسحبهم مع بعض. المرة دي كنت باخد تحت سلسلتين، هاخد 3، 1 2 3، وهروح للعمود فوقيه عمود، 1 2 3، وهكرر بقى الورقة بتاعتي اول عمودين مع بعض اخر عمودين مع بعض، التلاتة اللي في المنتصف لوحدهم، 3 سلسلة عمود 3 سلسلة، وبكرر اختصار الورقة 3 سلسلة عمود فوق تالت سلسلة ارتفاع. هكمل السطر بتاعي بنفس الطريقة وهرجع لكم.
رجعت لكم تاني بعد ما اخدت 3 سلسلة في النهاية. هنروح لتالت سلسلة ارتفاع عندي هنا اهي، 1 2 رقم 3، بدخل باخد منها ضلعين واعمل العمود بلفة الاخير بتاعي. السطر اللي جاي زي ما احنا عملنا تحت كأنه تكرار للسطر اللي فات، بس مع اختلاف طبعا العدد بتاع الغرز. 1 2 3 4 5 6، اول 3 سلاسل عمود، و3 سلاسل اللي باقيين بيكونوا مسافة ما بين العمود والمكان اللي هشتغل فيه. هلف شغلي الناحية التانية. هنا عندي بقى عدد الأعمدة بيقل طبعا. أول فراغين هاخدهم مع بعض، وآخر فراغين هاخدهم مع بعض، والفراغ اللي في المنتصف هشتغله لوحده. باخد أول غرزة مع تاني غرزة واسحبهم مع بعض. الغرزة اللي في المنتصف بشغل فيها عمود واحد. الغرزتين اللي جايين بيكونوا مع بعض 1 2، بنسحبهم مع بعض. 3 سلسلة، 1 2 3، فوق العمود عمود، 3 سلسلة، 1 2 3، وبكرر اول عمودين مع بعض واخر عمودين مع بعض، والعمود اللي في المنتصف لوحده كده. 1 2، بنسحبهم مع بعض، وده لوحده يعني كامل للنهاية، والاتنين اللي بعدهم مع بعض فيهم تناقص بالشكل ده. 3 سلسلة عمود، 3 سلسلة، بكمل بنفس الطريقة. 3 سلسلة في تالت سلسلة ارتفاع بعمل عمود بلفة. هكمل وارجع لكم نكمل مع بعض. رجعت لكم تاني في النهاية بعد ما اخدت 3 سلاسل. باجي بقى لتالت سلسلة ارتفاع 1 2 رقم 3 اهي، بدخل فيها باخد منها ضلعين واعمل غرزة عمود بلفة 1. السطر اللي جاي هو تكرار للسطر رقم 1، لكن هوريكم بدايته طبعا هكون ازاي. هرتفع 1 2 3، والف شغل الناحية التانية، وفوق نفس الفراغ هشتغل غرزتين بف. 1 2 وطبعا بعتبرهم 3 غرز لان 3 سلاسل ارتفاع اعتبرتهم غرزة عندي. بعد ما اشتغلت زي ما احنا شايفين بالشكل دوت غرزتين بف بعد الثلاث سلاسل، هاخد 3 سلاسل مسافة 1 2 3. هيقابلني هنا بقى ال3 غرز دول هاخدهم مع بعض، فيهم اختصار لل3 مع بعض في حلقة واحدة من فوق. 1 2 3، معايا 4 حلقات بلف خيط واخرج منهم هما ال4. اخد 3 سلاسل، 1 2 3. المرة دي بقى فوق العمود هشتغل كام؟ هشتغل 5 غرزة بف زي ما احنا كنا طبعا بنأسس تحت بالظبط اهو. بصوا لو جينا بصينا احنا هنبص نلاقي هي طبعا بتكون بارزة ومنتفخة بالشكل ده. انا هنا اشتغلت 2 باف زي الاتنين الباف اللي تحت خالص. هنا هنشتغل فوق العمود ده 5 غرزة باف زي ما انا اشتغلت هنا طبعا في السطر الاول، وبعد كده هبتدي اكرر بقى السطر التاني التالت الرابع لغاية ما نوصل للسطر رقم 8، وببتدي ارجع اكرر ايه بنفس الطريقة السطور بتاعتي ال8 الاولى لغاية ما اوصل لنهاية الشغل بتاعي. 1 2 3 4 5. 3 سلسلة، 1 2 3، وناخد ال3 عمود دول مع بعض. 1 2 3، ناخد ال4 حلقات مع بعض كده، وارجع اكرر بقى لغاية نهاية السطر بنفس الطريقة زي ما احنا شايفين. الغرزة بتاعتنا زي ما اتفقنا مع بعض كل السطور اللي جاية بتكون تكرار. احنا كده قررنا السطر رقم 1، هتكرروا 2 و3 و4 لغاية 8. اما بقى لغاية ما تنهي السطور بتاعتك كلها لغاية ما تخلصي الغرزة
بتشتغلي من 1 ل8. دي كانت غرزة اوراق الشجر بتاعتي النهاردة معاكم. اتمنى يا رب ان هي تكون سهلة وبسيطة، واستنوني في اكتر من حلقة لان احنا نشغل فيها طبعا اكتر من شكل لغرزة اوراق الشجر. زي ما قلنا في البداية هنشغلها بشكل مربع وهنشغلها بشكل مثلث لعمل شال مثلث. اتمنى ان هي تكون سهلة وبسيطة وتنول اعجابكم. ما تنسوش لو عجبكم الفيديو فضلا ليس امرا تعملوا لي لايك وشير وسبسكرايب، واستنوني في فيديو جديد من وكمان فعلوا زرار الجرس عشان يوصلكم مني كل جديد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.